السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم يا الحباب في قناة نشاط سيرية. اليوم الفيديو تاع اليوم ما فيش طياب، ما فيش ماكلة، بصح فيه غذاء للعقل. اليوم فيه ثقافة، راح نتعلموا مع بعض كما وعدتكم سابقا اسماء بعض الأسماك في اللهجة الجزائرية. راح ندير لكم الاسم باللغة الفرنسية المعروف تاعها ونشوفوا ليش يقابلوا في اللهجة الجزائرية. قبل ما نبدا bon شوفوا هذه المناظر الجميلة تاع الاعماق البحار، سبحان الله سبحان الخالق. الفيديو عاوني فيه السي محرز صديق القناة، لازم نذكره، قال لي ما تقوليش بصح انا نقول لانه grâce à lui اللي عاوني، وكانت شوية مراجعه تدقيقيه تانيك من عند زوجي، نشكرهم كامل. donc حبيت نسبق لكم بالحاجة اللي معروفة عندنا ومولفينها اللي هو السردين. alors السردين les sardines نعرفوهم كامل، بصح كاين تانيك اللي يقولوا بوخانه voilà. وشوفوا اللاتشا اللي تشبه له والفرق بينه وبينها، راكم تشوفوا هذاك الخط يجي صفر في اللاتشا. alors c'est la lache، وكاين le sprat، وكاين les anchois، d'accord. alors كاين l'espadon يعيطوا له سبادرو، القاجوج اللي هو la dorade ويعيطوا له كانيت الورقة. بالمناسبة كاين مثل قدام يقولوا قاجوج ولا دوزوج voilà. ال rouget le rouget de roche ولا يعيطوا له سلطان البروج. le petit rouget يعيطوا له المليل. la crevette القمرون. alors انواع la crevette يقول لكم السي محرز، كاين الحمراء اللي هي la rouge، la blanche البيضاء، et les gambas اللي هما على اليسار راكم تشوفوا فيهم. الباجيج معروف اللي يجي مالح، la morue. bon ال saumon معروف نقولوا له تانيك ال saumon في اللهجة الجزائرية تاعنا. alors la badèche البديشه. ال mérou نفس الشيء كما باللغة الفرنسية mérou. alors ال rascasse، rascasse blanche ولا ال rat de mer ولا l'uranoscope، ال bouledogue، ال gredin ولا ال galinette، cochon de mer حاشا السامعين اللي هو حلوف البحر ولا الحلوف، l'araignée رتيله ولا ال vive la vive، muge ولا ال mulet هو البوري، turbot معروف يعني même في اللهجة الجزائرية يديروا turbot. alors في les huîtres كاين les oursins راكم تشوفوا على اليمين، في الوسط les huîtres et les bigorneaux prunelles السقنجبيل السقنجيل عفوا. alors الراية ولا la raie حصيره البحر، كاين la raie trembleuse هي la trembleuse الراية عادية، ولا ديك اللي جاية على اليمين التشوتش هذيك اللي جاية عريضة voilà. تانيك les moules راكم تشوفوا الانواع، كاين les palourdes، كاين les moules، وكاين les tellines اللي هي عيطولها اللوبيا هذيك الصغيرة على اليسار. l'ombrine ولا ال corabe. alors كاين le faux calamar وكاين le calamar. يا جماعة الخير ال faux calamar راه يجي صامت، ماشي صامت بزاف بصح يجي عاصي ما يطيبش كيما الكالامار ويجي رخيص، اللي تشوفوه رخيص هذاك هو ال faux calamar. ال sar هو القنشور. l'aiguille ولا l'orphie بومخيط. البوغا la bogue ولا le bogue. la murène الميرانه، هذه قال لي يقول لي زوجي قال لك الا حكمتكم عضتكم السلام عليكم. la roussette القطيطات. la fausse limande الماندات. mugue à taches jaunes صفر خدودو j'adore. mulet البوري. bon le badèche ولا la badèche je sais pas البديشه، عندي يعني تصويره واحدة اخرى. le jarret التشوكلا. le congre هذا تاني واعر الحنش ولا السنور. beaux yeux بحويته عندها عين شابين ولا gros yeux. le sarran السران. ال rasoir ولا ال rasant c'est le rasoir يعني نفس الشيء. القرنيط ال poulpe يقول لك واحد القرنيط. alors blade ولا l'oblade c'est الكحله، وال bogue c'est البوكا. le maquereau c'est السكمبري ولا الكباله. le brochet يعيطولو ال brochet تاني. la saurelle الساوريل هذه في اللهجة الجزائرية. البونيط ولا la bonite ولا البونيط. كاين le saint-pierre سمك موسى، loup ولا le bar طاروس. ونعاود نولي لكم هادوما باش تفرقوا بين السردين وبين الانواع الاخرى اللي يبيعوها لنا كانها سردين، بصح هي ماشي سردين، هي l'atcha، هي le hareng هذاك، le hareng، la lèche هذيك كما قلت لكم l'atcha، وسبرات هدايا راكم تشوفوا فيه. Bon les anchois معروفين. Voilà حبابي، ان شاء الله تكونوا استفدتوا. الا عندكم اسماء واحد اخرين زيدوا قولوا لنا في التعليقات، ولا حبيتوا تستفسروا شيء ابعتوا السي محرز راح يجاوبكم. سلام الله عليكم.